السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أنا جيت لكم تاني وأقدم معاكم أخبار النجوم الجميلة، وزي ما انتم شايفين الفنانة المطربة أنغام في وعكة صحية، وتقدم التلفزيون اليوم السابع تغطية خاصة تناولت تفاصيل الحالة الصحية للنجمة الكبيرة أنغام، والتي تعرضت لوعكة صحية طارئة اضطرت بعدها لإجراء عملية جراحية كبيرة أدت إلى مضاعفات تطلبت احتجازها في المستشفى. زي ما انتم شايفين كده. ونشر الحساب الرسمي للنجمة أنغام تعرضت لوعكة صحية كبيرة عقب إجرائها لعملية جراحية، مشيرة إلى أن أنغام محتجزة حاليا في المستشفى. وأضاف الحساب الرسمي لأنغام عبر الفيسبوك: تعرضت الفنانة أنغام لوعكة صحية طارئة اضطرت بعدها لإجراء عملية جراحية كبيرة أدت إلى مضاعفات تطلبت احتجازها في المستشفى، وهي حاليا ما زالت بالمستشفى تحت الرعاية الطبية إلى الآن. وحاولت أنغام أن تفي بالتزاماتها الفنية اتجاه جمهورها في الفترة القادمة، لكن كان لهذه المضاعفات أثر كبير عليها، واضطرت الأطباء لإبقائها في المستشفى تحت الإشراف الطبي لفترة أطول. وتابعت نتقدم للجمهور بالاعتذار عن تأجيل حفلات الفنانة حاليا لحين استقرار حالتها الصحية والاطمئنان عليها. نرجو من كل محبي أنغام الدعاء لها بالشفاء العاجل. وكانت الشركة المنظمة لحفلات أنغام بالتجمع الخامس قررت تأجيل حفلة الذي كان من المقرر إقامتها يوم 11 نوفمبر الجاري إلى 2 من شهر ديسمبر المقبل، وتقديم خلال الحفلة باقة مميزة من أشهر أغانيها. وكانت النجمة أنغام طرحت أحدث أغانيها على موقع اليوتيوب التي تحمل اسم عارفة إمتى، من كلمات أمير طعيمة وألحان عمرو مصطفى وتوزيع تميم. كما أحيت مؤخرا أنغام حفلات غنائية على مسرح النافورة بدار الأوبرا المصرية بمصاحبة الفرقة الموسيقية بقيادة المايسترو هاني فرحات، وذلك بحضور الفنانة الدكتورة إيناس عبد الدايم وزيرة الثقافة السابقة، التي أكدت أن الوزارة أعدت برنامج إبداعيا مكثفة خلال الصيف يتم تنفيذه بجميع ربوع مصر من خلال مهرجانها الصيفي برئاسة الدكتور مجدي صابر. وكان آخر أعمال أنغام الغنائية لوحة باهتة التي طرحتها في شهر مايو الماضي على موقع اليوتيوب، والأغنية من كلمات نادر عبد الله وألحان عامر عاشور وتوزيع طارق مدكور. وعادت النجمة أنغام للتعاون مجددا من الشعر.